حقيقة فرعون موسى. هنبدأ مجموعة من الحلقات هنحاول فيها إن احنا نتقصى حقيقة فرعون موسى وفي أي عصر كان موجود، ومين هو من ملوك مصر القديمة. وهل صحيح إن المصريين القدماء مسجلوش تفاصيل القصة دي على جدران المعابد؟ احنا هنبدأ قصة سيدنا موسى بوصول بني إسرائيل لمصر بقيادة النبي الكريم يوسف عليه السلام، وعلشان كده هيبدأ بحثنا بالتنقيب عن شخصية يوسف عليه السلام. الكتب السماوية بتقول لنا إن يوسف عليه السلام كان محبوب وموقر ومبجل في مصر، ده غير إن الأحداث اللي مرت في عهده مميزة جدا وما تتكررش كتير في التاريخ المصري، وده اللي هيخلي الموضوع نقطة الانطلاق في بحثنا. في البداية هنلاقي إن جميع مؤرخي مصر القديمة بيقولوا إن شخصين بس من العامة طوال 3000 سنة هي عمر الحضارة القديمة في مصر وصلوا لمرتبة التقديس، وهم أمحطب وزير الملك زوسر وأمنحتب ابن حابو وزير الملك أمنحتب الثالث. الاتنين دول حبوهم المصريين جدا، وارتفعت قيمتهم مع الوقت لمكان إله أو قديس. بس أمنحتب ابن حابو يخرج بسرعة من الرهان بتاعنا، لأنه في نقشة بتقول إن هو ولد في مدينة أرطبيس، ودي اللي هي بنها في الوقت الحالي. يعني ببساطة كده الراجل ده من بنها، فمش باقي قدامنا دلوقتي إلا أمحتب. فهل يبقى أمحتب هو سيدنا يوسف؟ هنشوف دلوقتي مع بعض. أولا، أمحتب تواجد في فترة زمنية بعيدة تماما عن الفترة اللي حددها الكتاب المقدس، فأمحتب أقدم ب1000 سنة، لأن الملك زوسر حكم تقريبا من 2687 ل 2660 قبل الميلاد. بس نسيبنا من الموضوع ده دلوقتي ونخلينا مع أمحتب نفسه. هنلاقي إن أمحتب ما كانش مصري، وممكن يبقى ده هو السبب اللي خلى المصريين يتجاهلوه في كتاباتهم لمدة 1200 سنة. وأول نص تم ذكر أمحتب فيه كان في عصر الملك أمنحتب الثالث، اللي للصدفة كان وزيره هو أمنحتب ابن حابو، اللي أعلن إن مهاراته وعلومه جت من الكتب القديمة اللي قراها واستوعب اللي فيها. يعني ممكن يبقى سبب تقديسه هو نشره واستيعابه لعلوم أمحتب، ده غير تشابه الاسم اللي بينهم. أمحتب كان بيمتاز بالكثير من العلوم زي الهندسة والطب، واستمر ذكره في الحياة المصرية القديمة آلاف السنين، حتى من غير ما يتم ذكره في أي نقوش في المعابد. وبعد كده جم البطالمة القدماء اعتبروه إله للطب مع أمنحتب ابن حبو، وبيعتبر إن هو المهندس اللي صمم هرم زوسر وهرم سخمت بسقارة. كل ده كويس، بس المميز بقى الحادث الأبرز في قصة سيدنا يوسف، اللي هي المجاعة اللي حصلت في مصر لمدة 7 سنين، واللي تم ذكرها في عصر زوسر، يعني كانت في عصر أمحتب. في لوحة بتحكي قصة مجاعة حصلت في عهد الملك زوسر في 2649 قبل الميلاد، وإن المجاعة دي حصلت نتيجة انخفاض مية النيل وانحسار الفيضان لمدة 7 سنين متتالية، فاشتد الضيق بالملك وساءت أحوال البلاد. فبعت الملك يطلب من رئيس الكهنة اللي هو المفروض أمحتب إن هو يروح يشوف إيه اللي بيحصل. بعدها وصل للملك تقرير بيؤكد إن قرية آبو اللي هي أسوان هي اللي بتتحكم في تدفق مية النيل. والقصة بتقول إن الملك زوسر شاف في منامه الإله خنوم، ده إله منطقة إلفنتين، جه فكره بقوته وسيطرته على مية النيل ومنابعه. ولما صحي الملك زوسر من نومه بعد تفسير وزيره أمحتب للحلم، عرف إن خنوم هو المتحكم في منابع النيل، فقرر إن هو يسترضيه، فأوقف على عبادته ومعبده مساحات كبيرة من الأراضي الزراعية الخصبة، وأمر بتقديم القرابين اللازمة ليه. للعلم بس، الحجر المذكور ده تم تسجيله في عهد البطالمة، فأكيد دي قصة مزيفة أو إنها اتنقلت عن أصل قديم، وده اللي معظم العلماء المصريات بيفترضوه، لأن في النص كتير قوي من الكلمات القديمة اللي كانت بتستخدم في عهد الملك زوسر. وخنوم المذكور في النص ده إله مصري قديم بينسب إليه خلق الإنسان من طمي النيل. وكون النص مأخوذ من نص قديم، فممكن تبقى المعاني الوثنية اللي موجودة في النص ده دي ممكن ننسبها للناسخ البطلمي، فمعروف إن البطالمة كانوا وثنيين.
وده كمان بيأكد إن الجفاف اللي حصل ده حصل لمدة 7 سنين وما تكررش بعدها، وإلا كان زمان الناسخ البطلمي ذكر حاجة زي كده. أهم نقطة بعد كل اللي احنا قلناه إن لحد دلوقتي ما قدرش أي حد يكتشف مقبرة أمحطب. فهل ده لأن ربنا بيحمي أنبيائه من إن يتم العبث برفاتهم، ولا زي ما قالت التوراة إن بني إسرائيل خدوا جثته معاهم وهم خارجين من مصر، ولا لمجرد إن المقبرة لسه مكتشفتش وخلاص؟ والسؤال هنا في الآخر، يا ترى أمحطب هو سيدنا يوسف ولا ده مجرد تشابه في الأحداث؟ علشان تعرفوا معانا اعملوا سبسكرايب للقناة علشان تشوفوا الحلقات الجاية، وعشان نحاول نكشف مع بعض الحقيقة. وما تنساش لو عجبك الفيديو دوس لايك واكتب رأيك في كومنت.